السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا هنقدم النهارده الوحدة الجديدة ديت، وحدة لإنتاج الأسماك، بتنتج من حوالي من 100 ل 120 تقريبا بولتي، أو من حوالي 200 ل 300 بس. تعالى كده نشرح كده دي طريقتها. احنا عندنا هنا الحوضين دول، هم دول الفيش تانك بتاعنا، أو بتاع الحوض بتاع الأسماك. عندي ده بيبقى موجود فيه المية وموجود فيه السمك. المخلفات طبعا بعد ما بتترسب تحت بتتسحب من هنا، تخش بعد كده على الوحدة اللي تحت ديت، وبرضه بتقابلها من الناحية التانية في نفس المكان ده. الوحدة دي اللي هي دهيت اللي بتاخد من اليمين للشمال، بعد كده بتخش لهنا، بتطلع من هنا. لما بتطلع من هنا الوحدة ديت تبقى راكبة فيها بحيث تقفل عليها كده، يبقى المية بعد ما بتطلع في قلب الماسورة بتنزل تاني تحت عن طريق الميكانيكية ديت. المخلفات كلها بتترسب تحت وبتطلع لي بعد كده المية البيور بتخش لي في المكان ده، اللي هو بيروح بعد كده فين؟ بيروح هنا على الوحدة التانية عن طريق الماسورة ديت، بتخش هنا. لما بتخش هنا في عندي شكل تاني اللي هو ده اهو، ده بتنزل تاني تحت، بتعمل عملية دوامة عن طريق التي اللي موجود تحت ده، بتعمل دوامة تانية، يبقى المرحلة التانية من الترسيب تبقى موجودة فيها. تطلع لي بعد كده عن طريق الموتور بيضخها لي بعد كده على لسه في واحدة هنا بتاعت فلترة بيولوجية شفناها قبل كده عندي في الوحدات، اللي هي فيها البيل سايفون. بعد كده بتنزل تاني لقلب الاسماك، اقدر اربطها بمنتهى السهوله بعد كده، وده اللي هنشوفه هنا بعد كده ان شاء الله على وحده سيما هيدروبونيك او اكوابونيك. بتوزع الميه للنباتات او بتضخها تاني بعد فلترتها للاسماك. واحنا هنا من الشرقيه النهارده ان شاء الله. دي الوحده اللي احنا شرحناها دلوقتي، وهنتابع مع بعض بعد كده باذن الله اول باول التطورات بتاعتها. كان معكم ابي خوجه من الشرقيه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.